طبعا اليوم جايتني ايبو جميلة حتى تحط لي ميك اب، فمن زمان والله اني ملابخة. يلا انتظروا. كل عام وانت بخير، تحقيق الاماني، سعادة ان شاء الله. الله يخليك، انت هديتك الله طاع لك شهوده. يوم فدوه تخبل برتقالة، برتقالة حياتي. الله يهديك، شكرا. طبعا ديكور يجنن، مسوي الكيكه حلوة. ورا يلا ورا باوشم. اي ورا باوشم، يعني تعالي بحضني. يما قرباني بمرولاكيان. قرباني بمرولاكيان. اي قرباني بم كان جواني. كان جواني كلش حلوة مو؟ اي اوكي. ترى تعرف كردي. اتيقم بس ناتوان مقصبكم. بتخم. بتخم يعني شنو خيي؟ اكلت. يما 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 هناسه كم؟ هناسه كم يعني انفاسي. تعرف كردي؟ تعرف بس الغزل اعرف، اني غير شيء ما اعرف. مش طالعه يا عمري. نو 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 قرباني ذمر والله يعني انت احلى من نورني حبيبتي. جهونه تخبل بالحقيقة وقلب طيب. خجولة خجولة والهلاهل. حلوة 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 حيل حياتي حلوة. ما ادري مو هي والله، مو هي. هسه هلالي يسوي صباح الخير. مو هي. اي شهوده. اي طبعا هي وعدتني، قالت لي بعيد ميلاد فهد اهل هلك. هي بالسناب دق هلاهل، بس بالحقيقة مو هي. هو خجل، لو خجل. انا راح اهلهل، حقلب الجو، بس على شرط. شنو؟ اريد شعر للمضغوطين. وصلتي النخاع. وصلتي. ها هي. يلا ها هي done. اي جيهان يلا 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 وعد الحر دين. انا وراكي ختامها مسك. خاف يجون اهل الفندق. يلا. تعبوا ومضوجهم اسمي وما عندهم ناس بقد ناسي، يتمنوني اجاوب واحكي على مود يطقون براسي، بس انا تعلمت اللعبة ما رخص قلبي واحساسي. هم هواي، انا هواي وهم شوية، وابقى انا النسخة الاصلية، واللي ينكر فضلي ومعروفي خليه يتذكر ماضيه. ما عندهم كلمة ولا موقف، بس عندهم قلة شخصية. محتاجة لك مو حكي وارتاح من ينذكر، هنيال من قابلك يا احلى صورة شعر. زعلان ليش الزعل؟ زعلان.